أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا آمنت بالله صدق الله العظيم माशा अल्लाह अज़्ज़ा वजल। अल्लाह पाक इन बच्चों को मज़ीद कुरान पाक का फ़हम अता फ़रमाए और सारी ज़िंदगी खूब खूब कुरान से मोहब्बत करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन।